مفيش مرة فكرت تغيري أصناف الأكل اللي بتقدمها لنا على العشاء؟ كل يوم جبنة وزبادي. كمل وخيار وطماطم ومربى بلح، ايه وحشين؟ صحيح. صحيح يا ماما، هو كل يوم كده نفس الاكل. ما هو العشاء كده لازم يبقى خفيف دي يعيش. ايوه يا ماما، بس يعني مره واحده دلعينا، يعني اعملي لنا عشاء حلو روش، مش عشاء عيانين. يا حبيبتي انا بخاف عليكم الاكل التقيل بالليل. طب الناس اللي بيخرجوا يتعشوا بره دول برضه بياكلوا جبنة وزبادي؟ هو انت معدتك دلوقتي بقت تستحمل غير الجبنه والزبادي؟ وليه ما تستحملش يعني؟ ولا لازم اقنع نفسي ان انا عيان وما اكلش غير جبنه وزبادي؟ هو الكلام ده انا جايباه من عندي، ما الدكاتره بتوعك اللي قالوا كده. لو الواحد سمع كلام الدكاتره يبقى مش هياكل حاجه. انا رايي ان المعده على حسب ما الانسان يعودها. تمام. لما انت فالحه قوي كده ما فرحتيناش ليه ودخلتي طب امال؟ عشان انا عايزه ابقى مهندسه. يعني هو كل اللي اتخرجوا من كليه الطب كانوا كويسين؟ امال العظماء دول اتخرجوا منين؟ برافو عليكي، انت دخلتي الكليه اللي انت عايزاها وبارادتك. طب ما تتكلم وانت بتاكل، انت هتفضل قاعد كده من غير اكل؟ بصراحه يا ناهد الاكل اللي انت مقدماه ده ما بقاش يفتح شهيتي، جسمي مش محتاجه. اوعي تعودي على الاكل ده. لا يا بابا اطمن، انا بحب اروشن نفسي كده من وقت للتاني، يعني ادلع نفسي بساندوتش همبرجر مع اصحابي، على الرغم ان ماما حرماني من الاكل السريع، لكن امهات صحابي بقى بيشجعوهم وبشده. امهات صحابك يا حبيبتي بيرموا لاولادهم قرشين وبيشتروا دماغهم، لكن انا غاويه شقه بعمل الصح، ابقى انا وحشه؟ بس التغيير مهم قوي يا ناهد. يعني انا كمان بقول مالي جسمي في النازل، اتاري من الاكل اللي باكله هو كل يوم يعني. طب ما تخلي الدكتور نشأت بتاعك يكتب لك على اكل يخلي جسمك في الطالع. الغريبه يا بابا ان الدكتور نشأت اسمه نشأت ابو طبيخ، وهو حارم الناس من الاكل. برافو عليكي. انتوا عارفين انا اول مره اخد بالي من حكايه اسمه، يعني ابو طبيخ وحارمني من الطبيخ. بتضحكوا على ايه؟ ما تضحكوني معاكم. عارف يا بابا، انيسه دي بقى من انصار الدكتور نشأت ابو طبيخ. وماله بقى الدكتور نشأت ها؟ سعيد اتخر والنبي نام مكانك. انا عايز انام هنا. ما انت طول عمرك بتنام هنا، ايه اللي حصل يعني؟ زهقت، سنين طويله بنام في نفس المكان، عايز اغير يعني. طب مفيش مشكله يا سعيد، لما انت زهقان من زمان ما كنت تقول انا متضايق من نومتي هنا وعايز اغير. نومتي بس؟ انا زهقان من حاجات كتير. حاجات كتير ايه؟ يا ساتر يا رب. في ايه؟ مالك يا حبيبي، ايه اللي مضايقك؟ طب كلمني كده ناخد وندي مع بعض. ممكن ننام؟ وبعد اللي انت قلته ده هيجيلي نوم؟ انا مش عارفه في ايه والله. انت من ساعه ما رجعت وانا حاسه ان مش انت سعيد اللي انا اعرفه. معاكي حق، انا زهقان من نفسي. انت مخبي عني حاجه يا حبيبي؟ لو في حاجه مضايقاك قولي. مش عارف. لا ده شيطان بقى. مش عارف يبقى شيطان. استعيذ بالله كده من الشيطان واستهدى بالله. احنا كويسين، احنا فينا ايه؟ سبحان الله، من ساعه الست دي ما حطت رجلها في العماره يا رب. ممكن انام يا ناهد؟ طيب يا حبيبي نام، ونام في الحته اللي تريحك كمان. لا يا فاطمة، أنا مش هبقى فاضية بكرة. أصل فضل هيعدي عليا في الكلية وياخدني حتة شعرية موت. ومالك هيمنه قوي كده؟ أصلي بفكر هيقولي إيه بكرة. اقول لك انا هيقول لك ايه؟ هيقول لك من فضلك يا انيسه ما تطلبيش حاجه غاليه، ومش بعيد يخليك انت كمان اللي تحاسبي. بذمتك يا شيخه، بذمتك فضل بتاعك ده يستاهل انك تسرحي فيه؟ مش أحسن من الميكانيكي بتاعك ده؟ نعم. ميكانيكي ده ايه؟ ده كلها كام شهر وهيبقى باشمهندس قد الدنيا. وإن شاء الله ناوي يتوظف فين؟ ولا هيسرح في الشوارع ويقول أصلح عربيات، أصلح ميكروباصات؟ لا يا ماما لا، ده بكره يبقى صاحب ورشه كبيره. الله يخرب عقلك،
هو كمان مش ناوي يتوظف؟ ايه يتوظف ليه؟ علشان يقعد على مكتب ورئيسه يتحكم فيه. ولا الأحسن يبقى صاحب ورشة؟ وتفتكري بقى بابا وماما هيوافقوا على الكلام الفارغ اللي انتي بتقوليه ده؟ صاحب ورشة؟ وماله بقى صاحب الورشة يا ست قنص؟ مش بكرة هيبقى معاه بكالوريوس هندسة؟ بس في الاخر هيقولوا له يا ايه؟ يا اسطى. قولي لي بقى، اسمه ايه الميكانيكي بتاعك ده؟ سامي. اسمه سامي. اسم جامد وهم، مش فضل. يا سلام، سامي. وانتي بقى هتبقي مرات الاسطى سامي؟ ليه يا بنت انتي؟ دول هيقولوا له يا باشمهندس سامي. يا سلام، يا سلام. وهو لابس البتاع المزيته كده اللي بيسموها العفريته، ويروح متدقلق تحت العربيه ونازل مشحم نفسه كده وموضب العربيه وطالع ريحته جنان. يا سلام، جنان. وماله يعني يا حبيبتي؟ وماله؟ شغلانته عايزه كده، مش احسن من المحنط اللي اسمه مواطن مطحون بتاعك دوت، اللي عامل زي الموميا اللي لازق كده زي الستيكر في مكتب وزاره الاقتصاد؟ فضل ستيكر. فضل الفضيل، ابو الفضايل كلها. يا سلام عليه وعلى ربطة كرافتته، زي ربطة الكرافات بتاعت بابا بالظبط. هي دي اللي خلتني اوافق عليه. مش بقول انك تافهه، الا قولي لي يا بنتي انيسه، انت مش ملاحظه على بابا حاجه غريبه قوي اليومين دول؟ عشان يعني زعق لفضل شوية؟ ما هو الحمد لله ماما صلحته. لا مش دي القضيه. اصلا فضل ده من ساعه ما خطبك يا شيخه وبابا مش طايقه اساسا. انا قصدي حاجه تانية خالص. حاجة تانية خالص يعني ايه؟ مش فاهم. انت مش ملاحظه يا بنتي يا قنص ان بابا ما بقاش يعجبه حاجات كانت عاجباه زمان؟ معاكي حق، ده بابا كان زي النسمة الرقيقة، زي البسكوتة. عمره صوته ما كان بيعلى، دلوقتي صوته بيعلى في كل حتة في البيت. تفتكري بقى ايه اللي حصل؟ أنا عايزك من النهارده تعمل كل اللي نفسك فيه. شوف أنت عندك رغبة إيه واعملها. شوف اللي نفسك فيه إيه واعمله، بس بشرط إنك أنت ما تضرش اللي حواليك. عايزك تعتبر نفسك من النهارده مولود جديد. حاول. المحاولة في حد ذاتها علاج. نايد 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 نايد، اعدلي دماغك، مش عارف انام من صوت شخيرك. طيب يا حبيبي، طيب. نايد نايد نايد، اصحي اصحي. سعيد، انت تعبان يا حبيبي ولا ايه؟ لا مش تعبان، انا كويس قوي. طب صحيني ليه يا سعيد؟ صحيك ليه؟ ايه، مش من حق اصحيك ولا ايه؟ مش من حق الراجل يصحي مراته في اي وقت؟ حق الراجل. هو النهارده ايه في الايام؟ مش عارف، الايام كلها بقت شبه بعض. النهارده الخميس. طيب اخص عليك يا سعيد. طيب ما بالراحه. انت مخك راح لبعيد. امال انت بتصحيني ليه يا سعيد؟ عشان اقول لك الحقيقه. حقيقة ايه؟ انا ما روحتش لدكتور السنان، لا المره دي ولا المره اللي قبلها. امال رحت فين؟ ده اللي مصحيكي عشان اقوله لك. مش من حقك تساليني، ومش من حقك تعرفي عني كل حاجه. مش من حقي؟ دي مربوطه انا في ساقيه ولا ايه؟ ليه؟ انت فاكرني ايه؟ افتكرك زي ما انا عايز، ما تحطنيش في دماغك. اسمعي بقى، انت خنقتيني.
انا خلاص عايز اخلص من الحياه دي، عايز اخرج من السجن اللي انت حطيتيني فيه، عايز اعيش حر طليق زي العصافير فوق الشجر، اكل الاكل اللي يعجبني والبس اللبس اللي يعجبني واقول رايي من غير ما اخاف. تخاف من ايه يا ابو عصافير انت يا ابو حر طليق؟ انت حد عمل لك حاجه؟ مالك في ايه؟ انت من امتى بتزعقلي كده ولا بتكلمني بالطريقه دي؟ انت نسيت روحك ولا ايه؟ لا ده انا فوقت لك بقى. لا انا ما نسيتش، انت اللي نسيتي اغنيه ام كلثوم اللي كانت بتقول فيها اعطيني حريتي اطلق يدي انني اعطيت ما ايه؟ ما استبقلت شيئا يا حبيبي. ما سبقيت شيئا. اعطيني حريتي، اعطيني حريتي، اعطيني حريتي.